سيارة هربانة من الشرطة. هلا والله، ايش الاخبار؟ اليوم مقطعنا هو عبارة عن مقاطع صغيرة جابت مئات ملايين المشاهدات وملايين اللايكات. يعني هل هذا الاشي اللي حنشوفه هلا بيستحق اللايكات، بيستحق المشاهدات؟ وهالمقاطع ما بتستحق اللايكات والمشاهدات؟ خلونا نبلش، let's go. اول مقطع جايب هذا المقطع 122 مليون مشاهدة. ايش هذا؟ نشوف. ها؟ أوه. والله جميل، يعني شلون انه مظبط الدولاب السيارة بالموسيقى، مش عارف يا مش عارف، مش عارف. اذا بتعرفوا اكتبوا لي بالتعليقات. المقطع الثاني، المقطع الثاني جايب 107 مليون مشاهدة، 4 مليون like، 40 ألف تعليق. oh my God, what's happened bro؟ خلونا نشوف. شو بتعمل هيك؟ احا. بس هيك شت عليكي، ما اعطاني، يعني ما اعطاني شيء تحفيز اني انفعل، ما في شيء. المقطع اللي بعده شوف شو جايب مشاهده، 102 مليون مشاهده جايب هذا المقطع. ايش هذا؟ تعال نشوف شو دين هالمقطع. اوه اوه، بنوته صغيرة يا اوه اوه يعني هذا بضحك شوي، يا بيعطيك شوية فرح. يعني هو امر خطير كمان، هي قاعدة قدام البفل وهذا يمكن ابوها مبسوط كمان، الثاني مبسوط. طبلة الاذن تبع البنت صار فيها الثقب هذا اللي بيكون بالفضاء اللي بيجي هيك. خلينا نشوف المقطع اللي بعده، 101 مليون مشاهدة، الله اكبر. عم شو غبي خلص، يعني ما عم يمزح معك لأول مرة. تعال انت سباتة. ما عم تيجي عليه. اوه هذا صار في مثل هذا الرجل اللي كان عنده غنمات وصار يكذب على هذا الرجل اللي تبع الفانوس المصباح السحري، يعمل هيك حك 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 فيطلع على هذا الرجل الازرق، فبعد ما يطلع يقول له ارجوك ساعدني الثعلب جاي ياكل غنماتي، فبيروح يساعده فبيطلع كذاب، فبعدين بيروح بيقول له بعدين بيحك مرة ثانية، بيحك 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 بيقول له ان شاء الله تعال ساعدني، فبيروح بيساعده مرة ثانية بيطلع كذاب، الثالثة عن جد بيجي الثعلب ما بيكون عم يكذب، بيعمل بيحك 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 بيحك، بعدين بيطلع بيقول له شوفي لسه بتكذب علي، بيقول لي مرة ومرتين طلع انت كذاب، بيقول له والله العظيم ما عم بكذب، والله هذا الثعلب جاي ياكل غنماتي، ان شاء الله تعال انقذني، فبيقول له روح روح انت كذاب وبعمري ما رح صدقك، بيرجع بيترجى ولكن ما بيصدقه، بيروح الغنمات ويعطيك العافية. اياك والكذب، اعمل كل شيء بس الا الكذب، لانه اذا بتكذب فما انت من المسلمين. let's go لنشوف المقطع الرابع، 94 مليون مشاهده، 6 مليون like، تعال نشوف. واحد معه ثلج، هذا الثلج حمل هذا. اوه ايش هذا؟ افهمتمونا، مقطع جميل نوعا ما. نشوف المقطع اللي بعده، 74 مليون مشاهدة، let's go. سيارة هربانة من الشرطة؟ قديمة هالحركة، بس يعني ها؟ لا لا عدم مؤاخذة والله مدروسة، مثل ما شفتوا ليكوا في سيارة، في سيارة بيضاء هون على اليسار وديك على اليمين، نفس الشيء مطبقة مطبقة، هذا تبع الفيلم باين عليه. لنشوف المقطع اللي بعده، 70 مليون مشاهدة، let's go. 3,500,000 شخص معجب بهذا الفيديو، تعال نشوف هل رح ننعجب نحن ايضا؟ let's go. كيك. بس يا ترى بيقدر يصف بالكيك؟ اوه! ايش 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 ايش؟ انا ما انتبهت. ثاني ثاني ثاني. ايش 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 ايش؟ احد اي شوي. لا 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 يا عمي، انتبهتوا شو اللي صار؟ فوق الكيكه كمان في اشخاص. اوه يعني عم يتحركوا وفي فوق منه اشخاص، ويلا. جميل، انا حبيت الفكرة صراحة. المقطع الثامن جايب 62 مليون مشاهده، let's go. دقيقة شوي، لو كان استاذ عندنا بالدولة العربية لكان كسر ايد الشخص اللي طبل على المقعد، لكسر تكسير، لعمل هيك صاحب اللي جاب المسطرة هاي وعمل هيك. اوه احا. اوه عشت وحدة عاد اختار. هاي والله جميل. المقطع اللي بعده 52 مليون مشاهدة. Let's go. ولد عامل نظافة. عامل نظافة مع ضابط. Oh my God، شفتوا شو عمل؟ شوف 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 لما يجيك هاي الصاحب ساحب، شوف عامل نظافة كان مبسوط وهيك ال energy تبعه اوه over، فشاف الضابط فمسكه هيك، ما عندهم والله. هون نحن عندنا بدول عربية بيشوف الضابط ولا العسكري ولا اللي عنده رتبة بيطلع قلبك من مكانه. شوف هذا عامل نظافة مسك الضابط هيك ورقص معه وراح ولا له شيء الضابط، وبعدين الضابط شو عمل؟ رد رقصه بصير رقصه. هذا دليل الصاحب ساحب، إذا أنت عندك صاحب مو كويس بعد عنه، وإذا عم تشوف أشياء مو كويسة بعد عنها، كلها بعد عنها، بس خليك عم تتابعني وصادقني وحبني واعمل لي اشتراك، بس باقي طبقة كله كبه. المقطع العاشر جايب 43 مليون مشاهدة. Okay. يعني هلا اذا عيطت بجيب 50 مليون مشاهدة، انا ما عم عيط، انا عم عصر عصر وما عم بجيب 1000 مشاهدة. المهم هيك كان اليوم جبنا لكم هالمقاطع العشرة اللي هن الأكثر المشاهدة بالعالم تقريبا، يعني مثل ما شفتوا 200 مليون أو من المقاطع الأكثر مشاهدة بالعالم. فإذا حبيتوا المقطع اعملوا like واشتراك وتابعوني، إذا ما حبيتوا تتابعوني ما في مشكلة، بس إنك حط like، وإذا ما عملت like كمان ما في مشكلة يا حبيبي، خلاص لا تحط شيء. الله معك. Bye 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 bye. これが俺の最 Angel 高 Bonnie 地点 Shot. だ。 Angel Bonnie. や